يبدأ الفيلم مع جريك في مكتبه أثناء شغله وبيكون واضح إنه رسام موهوب جدا لدرجة إنه سايب شغله وعمال يرسم. هو بيتضح إنه بيرسم عالم تاني خالص. هو بيكون فيه ست جميلة جدا وإحساسه باللي بيرسمه بيكون عالي جدا. وبتقطع وصلة الرسم دي بنته أميلي لما بتتصل بيه وبتسأل عنه، وبنعرف إنه بيكون مصاب في كتفه، فبيقول لها إنه تمام دلوقتي وبياخد علاجه بانتظام. فبتعرفه إنهم عاملين حفلة على العشاء بمناسبة تخرجها وبتطلب منه يجي يحضرها. فبيعتذر جريك لأن علاقته بطليقته مش بتكون أحسن حاجة، وبيكون قلقان إنه لو جه متوقع هتحصل مشاكل. فبيقول لبنته إنه مستعد تاني يوم ياخدها يفسحها هي وأخوها ويحتفلوا مع بعض. وبعدين بيكلم الصيدلية علشان يجدد العلاج، لكنهم بيقولوا له إنه خلص جرعته المطلوبة خلاص. وبياخد آخر برشامة في علاجه وبيخرج على ميعاد مع المدير بتاعه. وبنلاحظ إن محفظة جريك بتتحرك لوحدها على المكتب، لكن جريك مش بيكون منتبه وبيكمل في طريقه عادي. ولما بيوصل بيتفاجئ إن المدير بيورين بيكلمه بطريقة حادة وبيقول له إنه بيضيع وقته كله في الرسم ومش مركز في شغله خالص. هو كمان بيقول له إنه مرفوض. فجريك بيتصدم ومش بيكون عارف يرد. وبورين بيقرب منه وبيحط إيده على كتف جريك، فبيتعصب جدا جريك وبيزق بورين اللي دماغه بتتخبط في المكتب وبيقع على الأرض في لحظتها وبيموت على الفور. فجريك بيفقد أعصابه وبيتوتر جدا وبيكون مش عارف يتصرف إزاي، وبيفكر إنه لو استخدم طريقة طوارئ هيفعل الإنذار ويلفت نظر الناس. فبيعرف إنها فكرة فاشلة وبيقرر إنه يعلق الجثة على الستارة بمساعدة كم القميص. والسكرتيرة دخلت تسأل على المدير فقال لها إنه ما جاش النهاردة. وبعدها بيسيب الشغل وبيروح للبار وبيطلب مشروب قوي جدا لأنه بيكون متوتر جدا ومحتاج ينسى اللي حصل. وقتها بتكون في ست قاعدة في البار واسمها إيزابيلا وبتعمل إشارات غريبة وبتكون مركزة مع جريك وبتقول عنه إنه شخص حقيقي لأن سحرها مش مؤثر عليه. وجريك مش بيكون فاهم اللي حصل وبياخد باله إن إيزابيلا بتعمل إشارات للجرسون وبتوقع الحاجات منه. فجريك بيحس بالفضول وبيقوم يحكي معاها وبتبص على بلكونة مكتب المدير وبتقول له إنها مستعدة تقدم له مساعدة لأنها بتحس بالذنب، لأن في معتقدها إن هي اللي خلقت العالم والناس. طبعا استغفر الله العظيم يا صاحبي، لكن هتقدم له مساعدة بشرط إنه يرجع لها العقد بتاعها من حبيبها القديم. وإيزابل بتشرح لجريك إنه شخص حقيقي وإنها مش قادرة تستخدم قواها عليه، وبتعرفه إنه كل اللي حواليه دول مش ناس حقيقية. وجريك بعدها بيروح الحمام وهناك بيلاقي حبيب إيزابيل القديم مغمى عليه وماسك العقد في إيده. فجريك بياخده وبيرجعه لها وبيكون فيه كريستالات صفرة مميزة بتخليها تقدر تتحكم في العالم. وكمان إيزابل لما بتعرف إن حبيبها مغمى عليه بتطلب من جريك يروح تاني وياخد فلوس من محفظته ويجيبوا بيها خمرة. وإيزابل بتحط الكريستالات جوه الخمرة وبتقول لجريك إنه هيبقى حر وإنهم هيقدروا يستخدموا قواتهم الجديدة سوا. وبيدفنوا جثة بيورين من الشباك علشان يبان إنه منتحر. ووقتها إيزابل بتاخد جريك وبتقول له إنه مفروض يختفي شوية علشان محدش يشك فيه. وبتجبره إيزابل يروح محل إلكترونيات ويبيع التليفون بتاعه. وهناك جريك بيبص نظرة أخيرة على صور أفراد عيلته على الموبايل وفي النهاية بينفذ كلام إيزابل. وبعدها بشوية بنشوف خبر انتحار بيورين وبيبدأ الخبر ينتشر. وإيزابل بتاخد جريك معاها المكان اللي هي عايشة فيه مع مجموعة من المشردين وبتوضح لجريك إنهم مش شحاتين لأن دي مجرد ناس رافضة تعيش تحت النظام الحالي. فجريك مش بيكون قدامه حلول كتير وبيوافق يقعد عندها وبيتفرج على التلفزيون وبيتابع أخبار قضية بيورين وبيشوف إن القضية اتقفلت وبكده هو في أمان. فبيحتفل جريك لكنه بيكون حاسس بالذنب على اللي حصل. فإيزابل بتيجي تفكره إن بيورين كان بيخضع للنظام وما كانش شخص حقيقي أصلا. ولما بتحس إنه مش قادر يقتنع فبتقرر تعلمه شوية قوة علشان يستخدمها ويفهم إن العالم اللي هو فيه ده كله عبارة عن وهم. وبتمسك ولاعة بتحطها في إيده وبتوجهه علشان يولع شموع من بعيد، وفعلا بيقدر يعمل كده من أول مرة. وإيزابل بتطفي الشموع بعده بحركة واحدة بإيديها. وجريك بعدها بيجرب يولع الشموع تاني فبيحرك إيده وبتولع فعلا. فإيزابل بتسيبه وبتروح تحضر العشاء وهما
بيتعشوا جريك بيفرج إيزابل على رسومات العالم والست الجميلة اللي كان بيرسمها، وإيزابل بتترجم ده على نفسها على طول وبتقول له إنه كان بيرسم حياتها الحقيقية أثناء حياته في عالم الأوهام وإنه هو الراجل بتاعها. تاني يوم الصبح إيميلي بتروح لأخوها أرثر وبتطلب منه يجي معاها علشان يطلبوا من جريك إنه يحضر حفلة تخرجها، لكن أرثر بيرفض وبيقول لها إن جريك على طول بيتحجج إن عنده إصابات في جسمه وتعبان علشان ما يروحش معاه وإنه حاليا بقى مدمن على الدواء. فبتتضايق إيميلي وبتسيبه وتمشي. جريك وإيزابل في الوقت ده بيروحوا ساحة التزحلق وبيكونوا مستمتعين جدا مع بعض وبيبدأوا يوقعوا الناس ويزحلقوهم حتى كبار السن، لكن جريك بيحس إن اللي بيعمله غلط وإيزابل بتفكره تاني إن كل ده أوهام. المهم وهم خارجين بيسرقوا هدوم من شماعة المعاطف وبعدها الشرطة بتيجي تقبض عليهم وبنشوفهم جوه عربية تاني، والاتنين اللي مقبوض عليهم دول مجرد مشردين وبيدخلوا القسم وبيرفضوا يقولوا أساميهم وهناك بيصوروهم. وبعد ما بيخرجوا بيكونوا متحمسين جدا يكملوا لعب، وفي نفس الوقت ده إيميلي بتكون بتزور كل الملاجئ علشان تلاقي أبوها. بعد شوية إيزابل طلبت من جريك ينتظرها في مطعم وبتروح هي للزاوية، وجريك في الوقت ده بيكون جعان بس مش معاه فلوس، وأرثر بيكون موجود في المطعم وبيشوف أبوه في الوضع المهين ده بس مش بيفكر يساعده. واحد من موظفين المطعم بيقرر يعطف على جريك ويديله جزء من الأكل المنتهي الصلاحية، وبيكون جريك خرج بره المطعم أصلا. في اللحظة دي بتوصل إيزابل وبيقعدوا ياكلوا الأكل ده سوا. هو بالليل بتروح إيزابل عند واحد اسمه كاندو وبتكون عاوزاه يملى لها العقد بالكريستالات الصفرا من تاني، وجريك بيكون واقف مستني بره وبيجي له واحد بيعرض عليه يشتري ممنوعات، فجريك بيرفض فالراجل بيشتمه بشكل مهين جدا وبيستهزئ بيه. في الوقت ده إيميلي بتكون بتلف في المنطقة تدور على أبوها بعد ما أرثر قال لها على اللي حصل في المطعم، وبتلاقي جريك قدامها فبتروح تكلمه وبتطلب منه يروح معاها لأنها بتكون خايفة على حالته، لكنه بيوعدها إنه هيكون تمام وهيجي يحضر حفلتها. فبتقول له إنها اتخرجت أصلا وبتديله صورتها ورقمها وبتقوله لما يحتاجها يكلمها. بعدها بترجع إيزابل ومعاها كريستالاتها وبتطلب من جريك يتجاهل بنته لأنها مش حقيقية أصلا. وهما ماشيين بيقابلوا واحد تاني من اللي بيبيعوا ممنوعات وبيبدأ يهددهم بالسلاح ويشتمهم، فجريك بياخد كمية كبيرة من الكريستالات وبيسحق العربية بتاعته، وبعدها بيرجع وفي اليوم اللي بعده بيصحى في مكان إيزابل وبيفوق ويدور على إيزابل لكن مش بيلاقيها، فبياخد أدويته وبيمشي. وهو معدي واحد بيرمي عليه إزازة بيرة فبياخدها وبيشربها، وبيروح لتليفون عمومي وبيرن على بنته لكن مش بترد، وبعدين بيقرر يرجع لبيت إيزابل وهناك بيلاقي إيزابل مقهورة وهتموت من كتر الانهيار والعياط لأنها افتكرته مشي، وبتقول له إنها كانت سايبه له ورقة وبتقول له كمان إن كل الكريستالات اتسرقت منها. وبتشوف صورة إيميلي في جيب جريك فبتعيط على تعلقه بيها وبتقول له إنه متعلق بوهم، وهو بيحاول يفهمها إنها بنته، وأول ما بيزهق من كلامها بيقول لها إنه عاوز يسيبها وإنهم صعب يكملوا مع بعض. فإيزابل بتديله بالقلم وبتصرخ وبتقول له إنهم أرواح مرتبطة وما ينفعش اللي هو بيقوله، فجريك بيزعق لها وبيقول إنه مش شايف أي دليل على الكلام اللي بتقوله، وهي علشان تهديه بتروح تفتح خزنتها وتطلع كريستالات زرقاء كانت أخدهم من كاندو ومحتفظة بيهم، بس للأسف كانوا محتاجين 10 كريستالات لكل واحد فيهم علشان يقدروا يعيشوا، وإيزابل مش بيكون معاها العدد ده كله لكنها بتقول له إنهم ممكن يستخدموهم من خلال جهاز معين. وجريك بيروح يستهلك الكريستالات الزرقاء وفجأة بيلاقي نفسه بيصحى في مكان جديد وغامض ومش بيكون فاهم أي حاجة، وبيلاقي نفسه لابس لبس شيك جدا وفخم ومربوط بجهاز كبير، وبيلاقي في ناس تانية معاه كلهم متوصلين بنفس الجهاز ومنهم إيزابل نفسها، واللي بتقوم وتفك الجهاز وبتكون صحتها كويسة، وبيشوفوا الفني جاي يطمن عليهم وبينادلهم الدكاترة علشان يساعدوهم لو في أي حاجة. وإيزابل بتطمن الدكتور وبتقوله إنه كله خرج من جهاز العقول بإرادته، والفني بيساعد جريك إنه يخرج من الجهاز وبيديله مشروب يهدي جسمه، لكنه بيلاحظ إن جريك تايه، فإيزابل بتشرح له إن كل الناس المتطوعين للتجربة كانوا حقيقيين لكن أي حد تاني هو شافه ده عبارة عن وهم، والفني بيأكد إنه قدر يتحفظ على نسخهم في السحابة. ولما جريك بيبص على الكمبيوتر
بيشوف إيميلي موجودة في نسخة FGB، ولما إيزابل بتاخده وبيخرج بيشوف إنه في عالم تاني حرفيا مليان تكنولوجيا وتقدم وتطور بكل ما تحمله الكلمة من معنى. وفي ناس بتعمل نسخة هولوجرام منها بدل ما تخرج هي نفسها. وجريك بدأ يقلق لما بيشوف واحد من العلماء بيحذروه من أبحاث إيزابل، لكنها بتأكد له إن كل حاجة تمام وإن هي فاهمة هي بتعمل إيه كويس. وبعدها بتاخده في جولة في العالم بتاعها وبيتمشوا، لكن جريك مش بيكون فاكر أي حاجة وبيقول لإيزابل إنه فقد الذاكرة. بس إيزابل بتقول له إنه من الطبيعي يفقد الذاكرة بعد التوصيل بالجهاز وإن ده مفيش منه مشاكل وإنها هترجع له تدريجيا. بعدها بتشاور له على بيت وبتقول له إن ده بيتهم، وساعتها جريك بيفتكر منظر البيت اللي كان بيرسمه على طول وبيقضوا يوم جميل مع بعض. وبعدها بتحكي له عن أبحاثها وعن المحاكاة وإن البيولوجيا الصناعية هي الحل ومن غيرها كان العالم عايش في فقر. وبعدها بتتوتر لما جريك ذاكرته بتتأخر على ما ترجع وبتحس بالذنب لأنه ما خدش جرعة كريستالات زرقاء كاملة وإن ده ممكن يكون هو السبب. في اليوم اللي بعده بيكون في حفلة كبيرة جدا والعلماء والفلاسفة موجودين، وإيزابل بتقف تعرض أبحاثها وبتوضح الفرق في حياة جريك قبل وبعد المحاكاة. وفجأة جريك بيشوف هولوجرام لإيميلي بنته وسط الحفلة وبيروح يتكلم معاها وبترجع له جزء من ذاكرته. وبعدين بيحصل فوضى وشغب في المكان وجريك بيبص يشوف في إيه، فإيميلي بتختفي في ساعتها. فجريك بيروح ينقذ إيزابل ويخرجها بره المكان لأن بيكون اتلم عليها الناس، ولما بيخرجوا بيلاقوا فوضى وحرايق بره، فبتقول له إن ده بسبب نقص الجرعة وبيروحوا للفني يطلبوا منه يوصل الأجهزة تاني، لكن الكهرباء بتروح وترجع والراجل بيقول لهم إن كده خطر. وبيصحوا في العالم الوهمي عند بيت إيزابل وبيروحوا يدوروا على كيندو، وساعتها جريك بيشوف بورين واقف وبيجري يكلمه فبيديله شوية فكة وبينادي على الأمن. فإيزابل بتروح تشد جريك وبتفكره تاني إنه وهم، وبيروحوا يسرقوا عربية وبيلاقوا فيها مسدس ويوصلوا لمكان كيندو وإيزابل بتقتله والشرطة بتحاصر المكان وبيهربوا فورا. وإيزابل بتتصدم لما بتشوف عدد الكريستالات برضه مش كامل، فجريك بيقترح عليها تقتله وتبقى تيجي هي تلحقه في العالم التاني. بعدين إيزابل بترفض لأنها مش متأكدة إن اللي بيتقتل بجد بيفضل عايش هناك ولا لأ، وبتفضل إيزابل تلوم نفسها وتعيط لأنها بتحس بالضياع. وجريك بيهديها وبتقوم تسلم نفسها علشان جريك يلحق يهرب وبيقدر يقبل الواقع وبيروح لمجموعة الدعم وبنكتشف إنه مدمن وكل ده كان هلاوس من مشردين تايهين. وبعد فترة بيروح يقابل إيميلي بنته وبياخدها في حضنه جامد جدا. لايك للفيديو لو عجبك يا صديقي، وما تنساش تشاركنا برأيك في التعليقات واقترح لنا أفلام تحب نلخصها.